يعني احنا عندنا اثنين يمثلون نادي الكويت، اثنينهم اعتذروا، علي الزيد وصلاح مرزوق، فعشان يكونون الاخوان بالصوره يمكن عذرهم معاهم، يمكن ما يحبون يتكلمون في هذا الموضوع، يمكن مثل ما قال اخوي ابو محمد مريض امر. مسعود مو بس هذه الشغله، يمكن هم ضيوفك هنا اعتذروا منحرجين، الله اعلم، اتوقع يعني من الخطا اللي صار، يعني الخطا واضح واللي عاد بينكره هذه مصيبه، يعني كل شيء مبين واضح. انا استغرب من الاجهزه الاعلاميه، القنوات الاعلاميه اللي امس طلعت ولا احد جاب طاري الموضوع ولا احد استجرى يتكلم. يعني انا البارح استغربت، توقعت ان هذا حدث الموسم راح يصير او يبي له اسبوع اسبوعين. تخبر سالفه الجهره وخيطان نعم اللي صارت اول العام، اعتداء على الحكم وكذا. نعم. سالفه القادسيه والعربي اللي 0-0 يوم نخرب الدوري على العربي. صارت احداث قعدت الاجهزه الاعلاميه والاسبوع اسبوعين وشهر وشهرين. بس البعض يقول ما تقارن احداث الجاره وخيطان مع احداث العالم. لا شلون ما تقارن؟ البعض يعني يقول لك اللي صار شنو ايلنز؟ هذا حدث عادي يعني اللي بالنسبه صار امس حدث عادي. قاعد اقول لك هذا راي بعض الناس اللي انت قاعد تقارن اي راي هذا، اي راي. انت اللي صار امس عادي. اللي صار تقارنه بالجهره وخيطان مثلا. لا كل هذا احداث، هذه هني اعتداءات وفي اخطاء يعني صدرت من مسؤولين. يعني انا خالد الغانم هني مدحته في سالفه الفيديو اللي انحط في يوم كان فريق اليد، تكلمت بصراحه، حب وقول اكره وقول. قلت الريال مشتغل صح ونتائجه صح ما عليه، وفي ناس زعلت، لكن